قال هلال اليمن أمسى في اليابسة غريق ينادي أنا رافع علمنا إلى الشفق، فهل للبطل منقذ؟ أنا صرت في المضيق، أنا حاسس إني صرت في آخر النسق، ولما بحث عن أرض يكمل بها الطريق نهاية هلال الحاج كانت فيها الغرق. تحمل صديقي فوق ما كاهله يطيق، صخور المحيط كانت على صاحبي أرق، ينادي ولا نسمع ولا مات نستفيق، ونحضر نفوتح له ونقرأ له العلق. وداعا هلال الحاج يا كابتن الفريق، ويا من صرعت الخصم في كل هالفرق. وداعا باسم الأم والأب والشقيق، وداعا باسم اللي على فرقتك شهق، وداعا باسم الصف والجار والرفيق. مكانك بوسط القلب لا بل في الحدق. وداعا أرددها وفي داخلي حريق، وكم شخص في الداخل وفي الخارج احترق. عرفنا بطولاتك وتاريخك العريق، ولكن أراد الله تلحق بمن سبق. عرفنا بطولاتك وتاريخك العريق، ولكن أراد الله تلحق بمن سبق، وذاك العلم باقي من اللاعب الرشيق، ومن حقق الألقاب بالجهد والعرق، ولا زال خفاقه يرفرف في الطبيق في السابعة، لا زال سبحان من خلق. رفعت العلم يا حاج واصبح لك العشيق، وتفل عشاق الأراضي مع الشباب.